أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا. أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. صدق الله العظيم.